السلام عليكم. انا خلق وترابي المدينة هنا في المدينة القديمة في الصفاح، درب بالضبط درب المطي رقم 34. خوتي الكبار خلقين في هاد الدار. المشكل اللي عندي حاليا هو واحد السيد جا شرا هاد الدار، واحد الدار لاصقه في السور ديالي هادي 4 سنين، حل الحوانت، فوضى، لا رخص لا حتى شي حاجه. جات اللجنة وشدتهم له، ومن بعد في le 8 5، c'était le vendredi، مع 8 د الليل جاو حلهم عاوتاني مباشره. اتصلت بالقايد، اتصلت بعدا بالمقدم د الحومه، عيطت له في التليفون، قلت له راه السيد راه عاوتاني عاود حل الحوانت. قال لي سيدي ما عندي ما ندير لك. قلت له عطيني النمرة د القايد. قال لي النمرة د القايد ما عنديش. واش يعقل بان المقدم يقول لك ما عندوش النمرة د القايد؟ نهار الاثنين، نهار السبت، جا كيفيني الحوانت ديالو. دخلنا عنده، قلنا له عطينا الرخص بانك حل الحوانت. قال لك كاينه الرخص. جبدنا الرخصه، بحال جبدنا الرخصة كاتب فيها رخصه اصلاح. خلينا هكاك ومشينا عند القايد. نهار الاثنين مشينا عنده، دخلنا عنده، لقينا موجد لنا الوراق ديالنا. قلنا له الله يخليك الحوانت. قال لي راه كنعرفكم. قال لك السيد اللي حل الحوانت عنده الرخص ديالو، وعنده الرخص ديالو ديال فتح محلات تجاريه. انا كان عندي يقين بان في المدينة ما كاينش اللي عنده الحق باش يحل محلات تجارية في المدينة القديمة هنا في فاس، مدينة ديال 12 قرن، ما عندوش الحق باش يحل محلات تجاريه. اتصلت وراسل جميع الادارات هنا في فاس وما كاينش اللي رد عليا. مشيت عند الباشا، قال لي بعد مني، عطيني التيقر سيدي، انا عندي 7 القياد، ما عندي ما ندير لك. رجعت عاوتاني عند القايد، هضرت معاه، صافت لي واحد من البلديه، قال لك هو المهندس البلديه، وكيتضح بانه يلاه تقني. بحيث وصل للحوانت، قال لك اسيدي الحوانت هادو محللون قدام. ما عرفناش واش شكون اللي ساكن في هذه الحومه، واش حنا ولا هو. الله يخلي جازيكم بخير، عطيونا حقنا في هذه البلاد ولا شنو ندير؟ ما عندي فين نسكن. انتم تشوفوا البيت اللي ساكن فيه اللي خويناه وخايفين لا يطيح علينا. ها انتم شوفوا عباد الله الشقايق شنو السجن اللي سبب لي. ها انتم عباد الله كنخافوا يطيح علينا هنايا، والناس كتبيع وتشري في الزنقة والمرة، والاجانب دايزين هنايا راجعين. بغينا حقنا عباد الله. واش نموتوا عباد الله تطيح علينا هاد الدار اللي يقولوا لنا قضاء وقدر ولا شنو؟ راه الدار كلها شقها لي هادي، هذا غير بيت راه خويناه، الدار كلها تشقت. راه البيع الصور ديال 40 ولا 50 سنتيم باش يحلوا الحوانت راه ماشي سهلة، راه تفعفع عليه الدار كلها. هذا غير بيت، نطلعوا السطح وتشوفوا شو مازال السفلي ومازال كلشي. محمد. شوف الشقيقة عباد الله اللي سبوا لي في الشقة في الدار ديالي. اللهم هذا منكر عباد الله. راه ما كاين لا قانون لا حتى شي حاجة في هذه البلاد، استرقنا جميع الابواب، ما كاين حتى شي حاجة. عينا ما نراسلوا المسؤولين، ما كاين حتى شي حاجة. انا بغيت تاخذوا لي حقي، هادشي اللي تنطلب، كان باغي تاخذوا لي حقي. اللهم هذا منكر، اللهم هذا منكر، اللهم هذا منكر. عندك الشكايات؟ عندي الشكايات. شحال درتي بشكايات؟ درت اكثر من 8 الشكايات، راني نجبدهم لك دابا.